شباب في شيء جايز يقول لك المشكله في عصر الكري طالب بالمستجدات، المشكله الكبرى انك تبدوي في نفس الوقت في عصر هاك الموضه والجديد فاخر الصراعات تتغير ولا بقى في مانع عليه. كيف تبين هالمسدوب ما هو بدر يا رب نواف رد علي اخاف الحقوني يا ناس بعد كلمة اسعاف. أنا نواف، أنا توي مت. هذه كانت حياتي وهذه اختياراتي. هاي شهد حبيبي، احنا اتفقنا نخرج ذاك المكان، صاحبتك جات كنسلت، فانا ما ادري ايش حيرفني. صح؟ نواف يلا الصلاة. ايوه طيب. نواف يلا الصلاة. طيب يا امي طيب. الله اكبر. المهم يا بنتي ترى كتبت لك شعر. ايه راحت. طيب قولي انت شو ابصر. ثانكس. طب يلا في السريع متى حنطلع؟ بسرعة. لا الصباح يمكن بزيك. مرة تمام. لا اله الا الله. لا فاك كيف تبين هالمسدوب ما هو أنا بدر، أنا توي مت. هذه كانت حياتي وهذه اختياراتي. الله أكبر. الصلاة يا عم روح. ايش التفسيقه دي؟ أنا سارة، أنا توي مت. هذه كانت حياتي وهذه اختياراتي. ايوه تعال انا شريف وهي هتعمل معايا، يبقى هتعمل عمل شريف. الدوران حول شجرة يابسة حيث كان بيكيت إلى برشلونة الإسباني بموجب عقد يمتد ل4 سنوات. الدولار غالي. سلم معايا يا بنتي. يلا الصلاة. يا بنتي الصلاة. ما علي صلاة. هيدا حكي هيدا